السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. جيت وجبت لكم أروع وأحسن كوكيز كيجي خطير في المذاق، كوكيز بدقيق القمح الكامل والشوفان، كيجي رائع مقرمش صحي مليون بالمئة. تحضروه لوليداتكم وكذلك الضيوف ديالكم بكمية وفيرة، وكيجينا لذيذ بزاف ومقرمش. انا هنايا الكوكيز راه صورته شحال هادي، ويلاه كتب انني نشاركو معاكم. قبل ما نبدا الحميه، الناس اللي دايرين الحميه تقدروا تعوضوا سكر سنيده بالعسل الحر اولا بدبس التمر، وكذلك تعوضوا حتى الزبيب انكم تستغناو عليه وتعوضوه بجوج ديال التمرات، بثلاثه ديال التمرات عفوا مقطعين. باش ما نطولش عليكم نبداو بالمقادير. غادي نحتاج جوج ديال البيضات، وغادي نحتاج هنايا عندي معلقه ديال الزبيب مخلطه ما بين الزبيب الاصفر والاحمر، تقدروا ديروا نوع واحد. وكيف قلت لكم صحاب الحميه استغناو عليه وعوضوه بثلاثه ديال التمرات. هنا كاس ديال السكر سنيده تقدروا تستغناو عليه صحاب الحميه وتعوضوه بالعسل الحر، جوج معالق ديال العسل الحر. وهنا غادي نحتاج الكاس لاروب من الشوفان اللي كنهرمشوه، وغادي نحتاج كذلك هنا معلقه ديال الكركاع مهرمش. وغادي نحتاج هنايا بالنسبه للمكسرات تقدروا ديروا كاوكاو، تقدروا ديروا اي مكسر عندكم. غنحتاج هنايا واحد المعلقه ديال اللوز حتى هو اللي كيكون مقطعه صغير مهرمش. وغادي نحتاج هنايا سكر ديال الفاني، وغنحتاج الخماره عفوا بوزن 8 غرام. غادي نحتاج كذلك هنايا واحد النكهه، ربع ملعقه صغيره ديال النكهه ديال الحامض، تقدروا تستغناو عليها وفقط ديروا غير الفاني راه كيجي زوين. انا كتعجبني ديك النكهه ديال الحامض والفاني، كتجي خطيره في المذاق. وكيف قلت لكم اللي ما عندوش ما يديرهاش. غنحتاج هنايا 125 غرام ديال الزبده الحيوانيه ديال سونطرال اولا جوده اولا اللي عندكم، وتقدروا تعوضوها بزيت الزيتون بالنسبه لصحاب الحميه بنص كاس ديال زيت الزيتون. وغادي نحتاج هنايا بيب شوكولات ديال الكوكيز. واللي دايرين صحاب الحميه فتقدروا انكم تعوضوه بكوكيز بالشوكولات ديال اللي كيكون فيه 86 حتى من 76 حتى 86 ديال الكاكاو والمر، تقدروا تقطعوه وتضيفوه. وغنحتاج لجوج كؤوس ما يعادل 200 غرام من دقيق القمح الكامل اللي كنحيدو ليه بالنخاله ديالو رقيقه، فقط كنغربلوه ونحيدو غير النخاله الغليظه، اما الرقيقه فكنحتاجوها كنخليوه فيها. راه يعني انا دائما كندير القمح اللي كنطحن على ايدي هو اللي كنستعمل، وتقدروا ديروا غير اللي متواجد وكيتباع في المحلات. وهنايا دابا غادي ندوزو للطريقه. باش ما نطولش عليكم غناخذ واحد الاناء وغندير فيه البيض، جوج ديال البيضات، وغادي ندير سكر سنيده، وغندير الفاني، وراني ضفت حتى قبصه ديال الملح غير ما تصوراتش مع ما شديتهاش وما راه ضفت في الاخر. دائما انا الملحه كنساها فكنضيفها حتى الاخر، كنضيف واحد القبيصه. المهم هنايا صافي كنخلط هاد المكونات مزيان حتى كينسجموا ليا، وعاد غنضيف الزبده وغادي نخلط جيدا. الزبده ضروري ما تكون بدرجه حراره المطبخ باش تساعدكم انها تخلط معكم بسرعه. وكيف ما كنعرفوا ضروري الزبده اللي كتكون حيوانيه خاصه بالاكل فبالزربه كتذوب معنا الا كانت بدرجه حراره المطبخ وكتنسجم مع المكونات. غادي نضيف الشوفان، غنضيف المكسرات اللوز والكركاع، وغادي نضيف كذلك الزبيب، وغادي نضيف نكهه الحامض، وغنخلط هاد المكونات جيدا. هنا كنستعمل الخلاط اليدوي، كنخلط مزيان به وصافي. هنايا غادي نحيد الخلاط اليدوي وغادي نبدا كنخلط بالايد ديالي باش كنعرف القوام ديال الخليط. غادي نضيف هنايا خماره، وغادي نضيف دقيق القمح تدريجيا على حسب نوعيه دقيق القمح. يعني كنحتاجو انا دائما هاد الكوكيز كيهز ليا جوج كؤوس يعني 200 غرام، تقدروا تحتاجوا من 180 حتى 200 غرام على حسب نوعيه الدقيق وحجم البيض. المهم نبقى نضيفو تدريجيا وانا كنخلط. الاساس ان العجينه ديالنا خاصها تكون مرخوفه جيدا وكتلتصق في اليدين، راه غير عين ما نوجدوا اللاطه ديالنا
نوجدو الشوفان فين غادي نفندو. صافي كنغسلو اليد ديالنا، كيتشرب داك دقيق القمح مع الشوفان وكيولي الخليط يعني مجموع وعجينة لينة. صافي هنايا من بعد ما كندخل ديك الكمية كلها ديال دقيق القمح كنضيفو كله كما كيبان معكم. صافي كيكون هذا هو القوام ديال العجين ديالي. هنا عاد غادي نضيف بيب دو شوكولا، غنخلي واحد الكميه وغنضيف عليها كميه واحده اخرى للتزيين. وكيف قلت لكم اصحاب الحميه ما ديروش هذا الشوكولات، ديروا الشوكولات اللي تتكون فيه من 76 حتى 86 ديال الكاكاو المر. نسبه الكاكاو المر هو اللي ديروا وعاد باش تضيفوه. هنا عندي قطعوه وضيفوه. هنا عندي الشوفان اللي كيكون الشوفان ديال العبار العادي، هنايا شديتو وغادي نحتاج هنايا كذلك بيب دو شوكولا. صافي وغادي نبدا كنجمع في الخليط ديالي. شوفوا معايا العجينه كيفاش كانت عندي في الاول، كيف قلت لكم غير عين ما نوجدو بسرعه كتجمع معايا. صافي هنايا كناخذها كنشكلها كويرات وكنديرها ما بين الايد ديالي وكنفندها في داك الشوفان وكنضغط عليها بالكف. ضروري ما تضغطوا عليها، تبسطوها شويه باش ما يجيكمش غليظ بزاف وما يجيش، يعني ضروري خاصه يكون رقيق بحال كيف وريتكم في الاول ديال الفيديو باش كيجي مقرمش ورائع. صافي كناخذ الكويرات ديالي وكنديرهم بالايد ديالي كنفندهم في الشوفان وكنضغط بالكف ديالي. ضروري ما تضغطوا وتحطوا في اللاطه اللي كتكون فرش لها ورق الطبخ اولا مدهونه بشويه ديال الزيت حتى كنكمل الكميه كلها اللي عندي بهذه الطريقه هذه. ملي كنستمر بهذا الشكل الفيديو راه موضح لكم طريقه الشرح، يعني طريقه اللي سهله ومبسطه وكيعطينا كميه اللي وفيره بزاف وكيجي صحي ورائع. ضروري ما تضغطوا ما بين الكف ديالكم وتفندوا في داك الشوفان وتثبتوا عليه جيدا. مباشره فاش كتفندوه فيه كيلصق عليه لان العجينه راه ولو مجموعه يعني باقا شويه كتدير في الايد. صافي هنا من بعد ما كملت الكميه كلها اللي عندي، هانتوما هذه هي الكميه اللي كنحصل على جوج ديال لاطات ولاطات اللي كبارين. وهنايا كناخذ هاد بيب دو شوكولا وغادي نثبتهم من الفوق كتزيين فوق الكوكيز ديالنا. وكذلك حتى صحاب الحميه ضروري ما تزينوا بشويه ديال الشكلاط هكا فاش تقطعوه زينوه من الفوق واخا غير وحده وحده يطريف طريف صغيور باش يجيكم زوين داير. وفاش نشوفوا شي حاجه كتكون مزينه بالشكلاط وهذاك كنا كنعشقوها. صافي هنايا غادي نستمر بهذا الشكل. اما صحاب امراض السكري فمن الاحسن بلا ما يديروش الشكلاط يخليوه غير هكاك. صافي غادي نبقى كنثبت داك الشكلاط حتى كنكملو. وهنايا الفران عندي سخون لاعلى درجه، كندخلو العافيه مهيله حتى كيتحمر من الاسفل وكنهبطو يتحمر من الاعلى. ضروري حتى يتحمر مزيان من الاسفل ونهبطو يتحمر من الاعلى عاد باش كنقدمو وردو معاه البال راه بسرعه كيطيب. هنايا من بعد ما طاب ليا الكوكيز ديالي شوفوا معايا كيفاش كيجي كوكيز اللي رائع، كوكيز اللي لذيذ بزاف خطير، كيجي تحميره وحده مثل المحلات وكيجي رائع وبنين. كنتمنى انكم تجربوه لانه كيستحق التجربه وتردوا عليا الخبر. وما تنساوش انكم دعموني باللايكات وبالتعليقات ديالكم الرائعه باش نزيد معكم ان شاء الله لقدام. ولاول مره كتزور قناتي كنتمنى تشترك معايا وتضغط على الجرس باش يوصلك كل جديد. وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الاهل ديالكم والاصدقاء ديالكم في مواقع التواصل الاجتماعي باش تعم الفائده ويستافد من هذا الكوكيز الرائع كل واحد. هنايا غادي نقسم معكم الكوكيز من الوسط باش تشوفوا كيفاش كيجي مقرمش وكيجي طايب من الوسط ومعلك من الداخل. هانتوما غادي نقسم معكم. انا هنايا راه عضيته صراحه راه كيجي خطير ما تقنعوش منه، كيجي لذيذ. شوفوا معايا كيفاش كيجي طايب كيجي معلك من الوسط ومقرمش على برا. فغير جربوه وردوا عليا الخبر لان هنايا وصلنا لاخر ديال الفيديو. الى اللقاء، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.